www.rap-aliraq.com. Yeah, HB, always at the top. We are the best. HB, the best. What's up to all this school killer, motherfucker? The one and only, the legend from Bad Boy. ليش ما قلت لي من الاول؟ ليش ما قلت لي من الاول انك تريد صوتي؟ بدل ال part اعطيك بارتات واحرق، بس اذكر اني شبعت امك سب بداخلك، كنت تتكفر من وراي. ليش تدور وراي؟ هذا سبب انك معترف بقوتي هدمك، معترف اني حطمتك يا خلي ما خلت ملهم لندن رشا اختك. احنا ب 2012، افهم، ماكو كسرات. احنا في وقت النفسات، ممتص طاقتكم، مسرحكم مثل الشفرة. بكلماتي ما سبكم لو كلكم صرتوا ضد ب diss، وانا واحد ب diss ما تدرولي، لا، لاني رابر متمكن. عبارتك شققتك لان ضحكتك شبه ضحكة الانثى الخضرانة. انا اقوى منك باعتراف الكل، والراب طوقت الوانه. يحتاج لكم ذكاء زائد خبرة زائد كلام ينكتب منك، مو من رابر تعب حتى يوصل لك فكرة. انا تاج على روسكم، كيف تطلعون تفاهات من حلوكم؟ احترموا الكبير بالراب بردودكم. تعال، من جاني على صلح قلبي، وافهم من عندهم، افهم من عندهم منو اللي كسلوا ضد الخليج. نزل اسأل لجاني واني حملهم. تعال، من جاني على صلح قلبي، وافهم من عندهم، افهم من عندهم منو اللي كسلوا ضد الخليج. نزل اسأل لجاني واني حملهم. أسوأ سيناريو انك تقابل bad، تقابل قائد محارب صامد يحارب عاد من بعد معركة حركت بيها ملاجئ الخايفين مني لانك عقاب. هذا عقاب الكم، مو مجرد اغنية راب. قالوا لي ليش يخاف يرابر مني؟ ليش ما يملك جرأة؟ ليش يحسسني انه امرأة مو رابر يملك احتراف؟ واعترفوا الالاف انك مرابر هابوني وتخيلوا كأني السياف. اي نعم، اقسمهم نصين اذا بقوا غنوا. بهالفشل لم تبقى الوصف في بعض الرابر جابوا العار للراب العراق بقوافي مقسية، باغاني هندسة سخرية، مثل اللي مسمي نفسهم بالراب كبار. يا اخي ريدني الراب اغني قوة يزيدني، حتى اخذ على الضعاف جاكم ماكو طرق تعيقني. تعال، من جاني على صلحي وافهم من عندهم، افهم من عندهم منو اللي كسلوا ضد الخليج. نزل اسأل لجاني واني حملهم. تعال، من جاني على صلحي وافهم من عندهم، افهم من عندهم منو اللي كسلوا ضد الخليج. نزل اسأل لجاني واني حملهم. رصص من فمي ينطلق، ماكو طرق وبرمان ينقذكم، لا شرق ولا غرب ولا اي مكان. لا تكتبون كلام مبالغ، ترك الراب يا همش البالغ. خليك متفرج، مخيلتك ما تشغل سخافة كلمك من فمك ترى قاعد تخرج. يا مهرج ضحكتني، شنو سويته من بعد تهديدك؟ تخيلتك بن لادن خوفتني. اترك الشتائم، سبك لي مو ملائم. الشي الملائم انك تتحدث عن طريقة خبرة امك بالحف ببرنامج. كلامنا واعر، كلامنا قاعد انقص واحد، صدقوني انقص الكل واجمعكم ب diss واحد واحد، group group. اصواتكم ابد متلوك للراب، اصواتكم تنفع تستخدموها للالعاب باربي، وانا عكسك افيد الراب، مو رابر عادي. كأن الراب مقاومة محتل وانا ارهاب. تعال، من جاني على صلحي وافهم من عندهم، افهم من عندهم منو اللي كسلوا ضد الخليج. نزل اسأل لجاني واني حملهم. تعال، من جاني على صلحي وافهم من عندهم، افهم من عندهم منو اللي كسلوا ضد الخليج. نزل اسأل لجاني واني حملهم. طبعا لعبتك ولعبة ذاك الجسم، اذا كان صوتي طالع من واحد من جروبي ففيفا هو، بس انا عرفت ما يستاهل اجي. على العموم احنا غنينا حفلات وثبتنا وجودنا، مو مثلك. اذا تريد تسوي حفله يمكن تخلي امك وخواتك يوزعن شمبانيا للشباب، لان عادي عندكم هاي. Bad boy. HB, the best. The best. www.rap-aliraq.com.